الخير عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ورهانيه احوال طيبة ان شاء الله يا ربي. معكم نعيمه المراكشيه، يا ربي بخير، احوال طيبة. هنمشي ان شاء الله نقدم معكم البنات. عندي واحد ال commande، عندي شليضات المغربيات، الشليض المغربيين، وعندي واحد الدجاج غنطيبو بالزيتون، هذاك هو اللي كيعجبهم البنات. ايوا بعدا كنعزيكم البنات فدوك الناس ديال تركيا الله يرحمهم، والله يجعل ربي ان شاء الله، والناس ديال سوريا الله يرحمهم، والله يجعل سيدي ربي يجعلها لهم من غفرة الذنوب، ونتمنوا لهم الخير ان شاء الله يا ربي، ويرحم هذوك الناس الله يرحمهم ويوسع عليهم يا ربي. بقاو فينا بزاف والله العظيم، بقاو فينا حتى دراري صغار، ولكن كلشي من فضل الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى اللي بغى شي حاجة ما كنقدروش نحيدوها، والحمد لله والشكر لله، اللهم لك الحمد يا ربي. والله يحفظ العالم كامل يا ربي، الله يحفظ العالم البنات. نمشي معكم على بركة الله البنات، ان شاء الله غادي نوجد معكم اليوم شليضات مغربيين. عندي هنايا البنات مطيشه نقيتها ديال تكتوكه، غندير تكتوكه هي، غنشوي الفلفله ولا اللي بغى يقليها، اللي كل واحد شنو كيعجبو. عندي هنايا دنجال غاسله وقطعته غنقليه باش نديرو زعلوك. عندي هنايا البنات البسباس غنديرو مع الجلبانه، وعندي الفوله البنات غنديرو مع الزيتون نحيد ليه العظم، وعندي البطاطا الحلوة البنات غنديرها مع الزبيب شلاضه، وعندي البطاطا ديالنا البطاطا العادية غادي نديرها مع زويتينات حمرين البنات، هادو شليضات ياك. وصافي البنات هادشي اللي كاين. وعندي العدس البنات ما حطيتوش العدس، غادي نطيبو ما حطيتوش. الجلبانه البنات غنديرها مع البسباس، الجلبانه مع البسباس، والفول مع زويتينات، وهذه تكتوكه، وهذا كسميتو زعلوك مقلي. هادو شليضات البنات. كنمشيو على بركة الله. تكتوكه كندير معاها البنات شوية ديال الفلفله حمراء، شوية الكمون، وشوية ديال زيت العود، شوية زيت العود، وشوية الملحة، وشوية ديال السودانية. هذا ما كان البنات، ومعلقة صغيرة شوية ديال السنيده البنات باش كتجي ما تجيش حامضه. عندي هنايا ونمشيو مع هذا البسباس، غنديرو معاه شوية ديال الابزار، شوية ديال الشكنجبير، وشوية الملحة، وواحد مطيشه مقطعه على 4 طيب، وحيدوها البنات، طيب معاه وحيدوها ما تحطوش معاه ياك. وكندير معاها البنات شوية ديال الخرقوم، شوية ما يجيش ابيض بزاف حيت les salades. صافي هادشي اللي كاين. البطاطا الحلوة البنات كندير معاها واحد العويد ديال القرفه، شوية ديال الشكنجبير ما كنديروش الابزار، وشوية ديال المسكه الحرة ما حطيتهاش، والماء الزهر، وشوية الملحة والزبيبه البنات ها هو ياكو. نمشيو على بركة الله البنات. والدجاج غادي نمشي عند الدجاج، ها هو عندي هنا جوج دجاجات فيهم كيلو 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 لاروب كيلو لاروب. عندي هنايا 4 ديال البصلات مقطعين، وعندي الربيع البنات. انا ما كنديرش الربيع، ما كنقطعوش في les salades كلهم باش ما كيبانش، كنربطو القزبر كنربطو صافي، وكان يطيب وكنحيدو، كنعصرو وكنحيدو. وعندي الحامض مصيره البنات مع البطاطا هذه. صافي هادشي اللي كاين. وان شاء الله باذن الله يا ربي نطيب ان شاء الله ونقدم معكم الشليضات البنات اللي صاوبت. ها نتوما تبارك الله كتشوفوا ما شاء الله، راه من قبيلة وانا كنقطع، والحمد لله البنات انا ما عندي ال commande، شي ناس جايين ان شاء الله، وهذا وباقي غدا ان شاء الله عاد نطيب البنات اخرى. هادشي دابا البداية. ودعيو معايا الله يعاونني، والله يجعل ربي يعاونكم حتى نتوما ويسهل ليكم، ونتمنوا ان شاء الله الخير لبلادنا البنات، ينقص هادشي من الغلا. راه حنا لا اله الا الله، لا حول ولا قوة الا بالله، حسبي الله ونعم الوكيل يا ربي. والهلا يخطيكم البنات، وشكرا لكم بزاف. ودعيو دعيو دعيو دعوات لكم بزاف مع تركيا ومع سوريا، الله يحفظهم، راه خوتنا المسلمين، والحمد لله والشكر لله. الله يحفظهم ويحفظ جميع امه العربية يا رب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته البنات. والبنات نسيت ما قدمتش معاكم والزيت البنات. انا غنطيب البنات بالزيت العادية كلشي الا الدجاج غنطيبو ان شاء الله بسميتها، غنطيبو بزيت العود. صافي هادشي اللي كاين البنات والسلام. والثومه البنات نسيتها، والثومه نسيتها. ما البنات ما كنديرش الثومه مع هذيك، مع البطاطا حلوة ما كنديرهاش مع البسباس ياكو. كندير البسباس كندير فيه واحد 4 د البصيله، هادشي اللي كاين والسلام. وهذا كندير فيه الثومه، هادي راه معروفة سميتها التكتوكه وداكشي. وعندي الزيتونه البنات نسيت ما قدمتوش لكم مع الدجاج هو هذا. وسمحوا لي البنات بزاف والله يخطيكم عليا. سلام البنات، انا رجعت معكم باذن الله يا ربي. هانتوما بسم الله ما شاء الله، اللهم يسر ولا تعسر. هذا البنات خيزو مشرمل، ما بقيتش درت الفول، رديت خيزو في بلاصتو حيت الفول عندي قليل. خيزو البنات كندير فيه الطريف نصيص ديال الحامض مصير، شوية ديال الفلفله حمراء، شوية ديال داك الخرقوم عرق، شوية ديال الابزار، شوية ديال الشكنجبير، شوية ديال السودانية، شوية ديال القزبر اليابس والكمون، وشوية زيت العود، واحد النصيص صغيور ديال المطيشه، ثومه، قزبر ومعدنوس. ما كنديرش القزبر ومعدنوس بزاف البنات باش كيجي ما كيجيش كحل بزاف. هانتوما هنا عندي تكتوكه، هانتوما ها هي ما شاء الله مقطعه صغيرة. وهنا عندي البطاطا الحلوة شلاضه البنات مع الزبيب، هانتوما كتشوفوا فيها. وهنا البنات عندي البسباس مع القوق، البسباس مع الجلبانه، كنت غندير معاها الزيتون البنات حتى نبغي نحطها ان شاء الله. عاد ممكن ان شاء الله باذن الله ندير معاها زويتينات. عندي هنايا بطاطا ديالنا مشرمله، ها هي، شوية د الفلفله حمراء، شوية كوك، شوية الكمون، شوية ديال الزيت العادية، حامضه مصيره، ما نديروش الملحة حيت الحامض من داك المعسل، الثومه. صافي البنات. هنا العدسة البنات في بلاصة الفول صايبت العدس، هانتوما العدسة البنات درت فيه ديك البصيله صغيرة، درت فيه بصله وواحد مطيشه، معلقه مطيشه الحك ديال الكرتونه خضراء ماشي ديال الحك، كنديرها البنات، قزبر ومعدنوس كنربطهم، شوية الكمون، شوية ديال الابزار، شوية ديال الخرقوم، شوية ديال هذا، شوية ديال القزبر اليابس حتى هو، وزيت العود. هذا كان مكان البنات. وهذا هذاك الدنجال مقلي، ها هو الدنجال مقلي البنات، شفتوه الدنجال مقلي، درت فيه شوية الربيع، شوية الثومه، فلفله حمراء، قزبر اليابس، شوية طريف ديال المطيشه حكيته غير طريف صغير، ونص كاس ديال الخل البنات، وشوية الملحة، وشوية ديال الفلفله الحمراء والكمون بطبيعة الحال. هو راه كيطلق ديك الزيت ملي كتقلي فيه، كتديو اللي كطيبيه فيه. هانتوما البنات بصحتكم وبراحتكم les salades marocaines. هنا عندي الزيتون ديال الدجاج، ها هو ما شاء الله تيجي زوين حتى هو. وهنا البنات عندي الدجاج، ها هو شفتوه. هادشي كله البنات غيتغطى ان شاء الله بالسلوفان وداكشي غيمشي لمواليه ان شاء الله باذن الله يا ربي. وهذا ما كان، وبصحتكم وبراحتكم بالهنا الشفاء ان شاء الله. الدجاج بالزيتون مسلاله. البنات ما قلت لكمش باش نصبت الزيت، هاد الدجاج تومة بزيت واحد، قلت لكم قبيلة 3 البصلات، 3 البصلات 4 البصلات مشلطين، واخا تقطعوهم كبار ماشي مشكل، انا كنصفي من بعد. ربطه ديال القزبر، معدنوس، شوية ديال الفلفله حمراء غير شوية، شوية ديال الخرقوم، شوية ديال هذا، شوية ديال القزبر اليابس، شوية ديال القزبر اليابس، شوية ديال الكمون، عويد ديال القرفه، المهم نص كاس ديال الزيت مخلط والزيت الاخرى مخلطين. هذا البنات ما كنديرش فيه حامض مصير، كنخليه حتى كيطيب، حتى كيقرب يطيب كنعصر حامضه كبيرة كنديرها عليها البنات، وكنخليه يطيب شوية صافي، وكنحيدو وكنصفي مريقه. كنحيد الدجاج كنديرو في شي طنجره اخرى، وكناخذ ديك المرقه كنصفيها وكنحط الدجاج صافي. البنات نتوما كتشوفوا فيه تبارك الله كيجي غزال، باش كتجي المرقه ملبيه ملي كتحطي الزيتون تبارك الله كيجي داكشي غزال. وصافي هذا ما كان البنات، وبصحتكم وبراحتكم، بالهنا والشفاء ان شاء الله وبطولة العمر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تنسونيش من j'aime ومن abonner ومن الجرس، ولا لا يخطيكم عليا. ها البنات ما قلت لكمش العدس، شديت البصله صغيرة قطعتها، البصله صغيرة نقيتها، ما نحيدش لها ديك، خليت لها داك الراس ديالها باش ما تشتتش. واحد 4 هنا شديتهم، كليت وحده بعدا، درت 5 كليت وحده، كتعجبني البصله صغيرة. شديتها البنات وها نتوما كتشوفوا فيها ملي كتحطيها في الطباصل في التزليفات كتحطي معاهم بصيله كتجي غزاله، او فلفله خضراء كتلوحيها، او خيزو مقطع.